مرحبا شباب، أنا حيدر وأنت تشوف قناة رايت كليك. بحلقة اليوم راح أتكلم عن عطر. راح أسوي أول شيء أنبوكسنج لعطر من كازاموراتي اللي هو عطر فييرو، عطر كثير مشهور. راح أسوي له أنبوكسنج، أجربه وأنطيكم رأيي بيه. لكن خليك وياي. قبل كل شيء أطلب من عندك أنه تشترك وتفعل الجرس وما تنسى تكبس على اللايك. خلينا نسوي الانبوكسنج للعطر. اوكي، العطر هو من كازاموراتي. العطر هو فييرو. تصور العلبة واضح بيها العطر، طبعا هو نيش. كازاموراتي الشركة قديمة جدا من 1888، واشترتها زيرجوف. فكثير احيانا هو يسموه زيرجوف، بس هي نفس الشركة. يعني كازاموراتي وزيرجوف حاليا هي نفس الشركة تعتبر. واضح جدا العطر، الترتيب والرقي. عطر نيش يعني واضح، ما يحتاج انه واحد. هذا العلبة وهذا، شوف الترتيب مالتها. اوكي، خلينا نشوف. كالعادة زيرجوف هاي الطبيعة مالتهم هذه عندهم يخلوها بال100 مل. عادة هي تجي، هو طبعا يجي 3 احجام، 30 و50 و100 مل بالعلبة. طيب خلينا نجرب على العطر نفسه، نفس الغطا مالتها. الغطا ثقيل، ما ادري ينفتح بهالسهولة. اوبس. مثل ما شفت العطر فتحته طلع الكاب والغطا مالته، صور كان سوء تخزين هذا. العطر جربته ويعني تقريبا صار 4 ساعات حوالي. العطر بصورة عامة كافتتاحية يمكن من أجمل الافتتاحيات اللي تقدر تشمها. العطر جدا فجير، العطر جدا أنا أتصوره يعني منعش فوق ما تتخيله. واضح جدا من اللون مالت العلبة. عادة هم هذا اللون الأخضر والأزرق يكون نوعا ما عطر صيفي. العطر صيفي بحت طبعا. الافتتاحية تلاحظ بيها البرغامونت والليمون والأعشاب الليمون. أعشاب الليمون بصورة عامة أنا دا أقدر أشمها بالعطر. الافتتاحية رائعة للأمانة، يعني من أجمل الافتتاحيات اللي أنا دا أقدر أشتمها بهذا العطر. يعني افتتاحيه منعشه، افتتاحيه الليمون ودا اقدر البرغامونت، ودا اقدر اشتم عشب الليمون. عشب الليمون يمكن هنايا دا احسه حاد نوعا ما. هذا العطر وهذا الاعشاب الليمون دا تستمر وياي على فكره. يمكن انا اتصور الافتتاحيه هذه لو تبقى بالعطر على طوله راح يكون العطر اجمل بكثير. لانه المشكله عندي بعد الافتتاحيه، يعني بعد اكثر من ربع ساعه او نص ساعه راح يبدي العطر نوعا ما يتغير. راح الاحظ اكو وجود عندي النعناع والنيرولي والزعتر. بصورة عامة العطر مايل إلى عطور النيرولي، يعني العطور الحلاقين خليني أقول عليها. عطر صح هو منعش نوعا ما وفريش. افتتاحيته مثل ما ذكرت من أجمل الافتتاحيات ومن أرقى وأنقى الافتتاحيات اللي أنا شامها بصراحة. كثير منعشة، كثير فريش. العطر صيفي بحت. مشكلته طبعا العطر غالي نوعا ما، لأن أنا أخذته بصراحة بأفر هذا. انا اخذته بحوالي اقل من 200 دولار، حوالي 150 دولار. لكن هو معدل سعر العطر بين ال 180 ويوصل لحتى ال 250 دولار. تعتمد، انا قايلها اكثر من مره، تعتمد من اي موقع انت مشتريه او من اي مكان. انا كانوا مسوين افر عليه فقدرت احصله بهذا السعر. العطر بصوره عامه افتتاحيته جميله. انا اكثر شيء عجبني بيه للعطر هذا افتتاحيته بصراحه، بوجود هذا الليمون. لكن مشكلتي كانت باعشاب الليمون اللي تطول وياي، وممكن حتى دا احس شويه سبايسز. اكو السبايسز موجوده، او ما اريد اقول نكهه البهار، لكن احس العطر حار. يمكن هذا الكليته بسبب وجود الباتشولي بالقاعدة العطر. وبقاعدة العطر كذلك اكو خشب الصندل وجوزة الطيب. العطر بصورة عامة أنا ما أقدر أتخيله على الشباب نوعا ما، أو خليني أقول من 30 سنة وفوق أفضل. حسب رأيي العطر يوالم أكثر
ما اريد اقول كبار بالعمر، لكن من ال30 سنه وفوق. باعتبار العطر نوعا ما نوتاته قديمه كثير. اللي اذا انت تحب هذه العطور، عطور النظافه، عطور الفوجير، العطور السترسي، انا اقول لك هذا العطر راح ينفعك. لكن مدى اشوفه على الشباب لانه كثير نوتاته قديمه نوعا ما، او تقدر شامها قبل. اذا انت عجبك او مجرب عطر ديور سوفاج القديم، احاول اخلي صورته، اتصور هذا العطر راح يعجبك. طبعا ديور سوفاج مو نفسه، لكن اكو فد تشابه بين العطرين. غير هذا نوعا ما سعره غالي اذا تقارنه بعطر ديور سوفاج. هذا يمكن فوق ال $200 معدلك 180 اقل شيء، ما اتصور راح تحصل اقل من $180. ممكن عطر ديور سوفاج تحصله ب $100. هذا الفرق بيناتهم. كفوحان العطر، فوحانه بدايته اول نص ساعه رائعة بصراحة. يعني نص ساعة أنا إذا أقدر أشم العطر ومستمتع به، يوصلني حتى ليل ساعتين. يبدي العطر يتدرج وياي، لكن مشكلتي أنا بهذا العطر للأمانة ما ثبت على جسمي. بالمقابل اكو كثير ناس وكثير تجارب تكلموا على هذا العطر، يقول لك لا، انه العطر ده يثبت علي اكثر من 6 الى 8 ساعات، لكن وياي انا ما ثبت اكثر من 4 ساعات. افتتاحية، ارجع واقول افتتاحية العطر جميلة ومنعشة جدا. اذا تستمر الافتتاحيه اكثر اكيد العطر راح يكون رائع جدا. ما اريد اقول العطر اكو تشابه بينه وبين توم فورد جراي فيتيفر، لانه هذا العطر اكو بيه فيتيفر، لكن الفيتيفر اللي هنا موجود يختلف تماما عن اللي هنا. هذا العطر نوعا ما الفيتيفر اللي بيه دارك اكثر، هذا منعش اكثر. الايطاليان سايبرس توم فورد اكو بيه التشابه نوعا ما بوجود هذه الطابع العشبي نوعا ما، اكو التشابه، لكن كمان مش اكو وجه تقارب. انا دا اعطيك العطور اللي قريبه عليه نوعا ما. هذه تقريبا اقرب العطور لعطر كازا موراتي من فيرو. كثبات وفوحان انا راح انطيه جيد جدا. يعني اذا ابالغ اقول عليه جيد جدا، لكن ما ثبت وياي اكثر من 4 ساعات للامانه. تدرج العطر ممكن تحس به تدرج، نعم. بافتتاحيه راح تتغير وياك بعد اكثر من نص ساعه الى ساعه ماكسيمم. الافتتاحيه راح تتغير. يا ريت لو الافتتاحيه تطول، لو الافتتاحيه تطول اكثر ممكن كان العطر ممتع اكثر يكون بالنسبه لي. التدرج بالنسبه للعطر راح تلاقي بيه بالبدايه قلنا الليمون، وراح تلاقي بيه عشب الليمون. بالقلب العطر راح تلاقي بيه النعناع، راح تلاقي بيه زهره البرتقال او النيرولي، راح تلاقي بيه الزعتر. لكن اني وبالقاعده راح تلاقي الخشب والباتشولي وخشب الصندل. لكن أنا أكثر 3 مكونات دا أقدر أشتمها بالعطر اللي هي الليمون، واللي راح يختفي بعد فترة. راح دا أقدر أشتم من افتتاحية العطر لقاعدة العطر، دا أقدر أشتم عشبة الليمون والنيرولي أو زهرة البرتقال. هذا كل شيء بالنسبة لحلقة اليوم. أطلب من عندك أنه تشترك إذا أنت ما مشترك، وتفعل الجرس، ولا تنسى تكبس على اللايك.